مشاكل أبدت المرأة خلال الفترة الماضية وخصوصا خلال السنوات الأخيرة مقاومة كبيرة وسعت إلى توحيد صفوفها في شتى أنحاء منطقة الشرق الأوسط لمحاربة الذهنية الأبوية المهيمنة على المجتمع، والتي هي أساس جميع المشاكل. وبعد قتل النساء ويعد قتل النساء شكل من أشكال العنف المنظم الذي يمارس ضد المرأة من أجل إخضاعها دائما إلى التبعية وتهميش دورها والقضاء على هويتها، سواء من خلال الإخضاع الجسدي أو النفسي حتى يصل إلى الموت. ويقتنع القائم بالعنف بقناع الشرف وغسل العار لكي يتهرب من العقاب أو يشرعن جريمته التي بموجبها يحرم المرأة من أبسط حقوقها ألا وهو حق الحياة. في وقت نستذكر شهيدات شهر حزيران العظيمات سما، زيلان، ليلى، زهرة، هبون والأم أمينة، التي كان هدفهن النهوض بالمجتمع وتوعيته وتخليصه من براسم التخلف، واللواتي كن رياديات لحركة المرأة، واللواتي استشهدن بمواقف مختلفة إلا أنهن اشتركن بنضالهن النسائي الداعي إلى تحرر المرأة. تتكرر المشاهد والأخبار المأساوية التي تتحدث عن قتل النساء على أيدي ذويهم، والتي لا تكاد تغيب هذه الجرائم عن الذاكرة إلا وتتكرر بنفس وحشيتها، والتي لا يتغير سوى اسم الضحية. في الثالث والسادس عشر من الشهر الجاري تعرضت امرأتين إلى عملية قتل من ذويهما تحت اسم مسمى الشرف. الجريمة الأولى التي ارتكبت بحق المغدورة راء ألف من سكان مدينة الحسكة، والتي حدثت في إحدى أحياء المدينة. والجريمة الثانية ارتكبت بحق المغدورة حاء ألف أيضا من مدينة الحسكة، والتي ارتكبت في إحدى قرى المنطقة الجنوبية للحسكة. قد تختلف مسميات مرتكبي هاتان الجريمتان البشعتان عن مستهدفي شهيدات شهر حزيران، إلا أنهما يشتركون بنفس الذهنية الرافضة لوجود المرأة وكيانها، وتهدف إلى النيل من إرادة المرأة التي تعتبرها الذهنية الذكورية السلطوية خطرا لمملكة استبداده. إننا كمؤتمر ستار ندين ونستنكر هذه الجريمة التي تشكل تهديدا للمجتمع ويعرضه للتفكك، ونؤكد على استمرار عملنا مع الجهات المعنية لاتخاذ العقوبات بحق مرتكبي مثل هذه الجرائم، وعلى أن حماية النساء والوقوف ضد القتل تحت أي مسمى يعتبر مسؤولية المجتمع، ونعاهد على تقوية نضالنا النسائي لترسيخ مبادئ العدالة والمساواة والحرية في مجتمعنا. نعم لوقوف مسلسل العنف والقتل ضد النساء، نعم لمقاضاة مرتكبي جرائم قتل النساء. المرأة حياة لا تقتلها. مؤتمر ستار في مدينة الحسكة. جنجانا.